اهلا اهلا، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل في تمام الصحة والعافية يا ربي. ان شاء الله تعودوا هانين وفرحانين وصحتكم عالي العال. واخيرا جا الشتا وعاد تصلح لنا شوية نشربوا قهوة سخونة على الصباح ونحسوا بهذوك الاجواء. قولوا لي انتم، انا هذا هو le bonheur تاعي، كي نشوف هذيك القهوة السخونه ونشوف الحالة مغيمه نموت بالفرحه، صباحي يبدا على الكيف. ففطرت فطرت مع هذيك القهوة تاعي، شربتها ب un biscuit وتكلت على ربي. لهنا كانت عندي واحد la formation، يعني اليوم هذا كي خرجت منها، يعني لهنا هذا وين خرجت، كان هذا هو اخر نهار فيها. كنت سمانه كامل وانا فيها، عليها ما صورت لكم والو. كنت نخرج الصباح نكون ثما، نخرج العشية نكون ثما، ما نلحق نصور لكم والو، من ظلمه لظلمه. مع الجو تشوفوا فيه برد شوية، عاد الظلمة ليه ليه تهبط 4:45، خلاص الدنيا كامل مقفولة، فما نلحق نصور لكم والو، عليها غبت عليكم. mais ان شاء الله هاني وليت باش نشارك معاكم كامل الاحداث اللي فاتت. يا اخي ديما نقول لكم راكم في البال، يعني اذا ما حطيت لكمش la vidéo عرفوا بلي راني مصورت لكم قداه من عفسه، غير ما لحقتش باش ندير لها المونتاج هذيك العفسة ونحطها لكم. هذا ما كان. وشوفوا شوية ثلج غير بخ علينا، مت مت بالسعادة، قعدت كي الولاد صغار نلعب به. تلاقيت انا وماما وتكلنا على ربي، رحنا باش نشري، عندي بزاف عفايس parce que عن قريب ان شاء الله راني عندي واحد السفرة راني قاعدة نوجد لها، وان شاء الله نديكم معايا فيها ونشارك معاكم كامل التفاصيل. خرجت انا وياها راح نروحو la rue H، يعني غير خفيف ظريف باش نشريو برك، يعني غير الحوايج اللي شريناهم، عندنا عفايس رانا قاصدين نجيبوهم ونعاودو نوليو. اعذروني. وحبيت نصور لكم شوية الاجواء الشتوية، شوفوا الحالة والله غير تهبل تهبل. خرجت بديت ندور، شوفوا انا من العباد اللي ما فهمتش اذا حتى نتوما كيفي ولا انا برك، كي تعود عندي حاجة راني قاصدتها باش نشريها زعما وحاطه في بالي بلي كاينه، ما نلقى حتى حاجة. كي نكون رايحة هكاك برك ندور نلقى كامل الحوايج اللي راني حبتهم. قولوا لي اذا نتوما ثاني تصرالكم ولا لا لا. ومع هذا البرد رحت باش نشري حاشاكم تقاشر باش هكا نضمن بلي انا من العباد اللي كي يبردوا رجليا يبرد جسمي كامل، وكي نسخنهم خلاص يعني نولي انا كامل ما نبردش. ماما ربي يخليها قالت لي لازم نشري لك ماشي بونتوفات، راح لي اسمهم، des chaussons، des chaussons. قالت لي باش، قالت لي كي راني نشوف فيك دركا راهم رجليك بردانين، راني نتخيل فيك بعدتي وبقاو رجليك هكاك. مسكينه ربي يخليها لي والله. حنان الام لا يعوض، صح صح والله صدقوني حنان الام ما نقدروش نعوضوه، ما كان كيف حنعوضوه، وبالك كون نجيبو حياتنا كامل ما نقدروش نرجعو هذاك الجميل. ماما اذا كي تشوفي في la vidéo تاعي راني نحبك بزاف بزاف، على بالي يعني كي تشوفيها، بصح ساعة ساعة ما تقعدش باش تطلع عليهم. كي تشوفي هاد la vidéo عرفي قد ما راني نحبك وديما نقولها لك سوا هنا ولا لهيت. كملت المهم درنا في هذاك البرد، ما عندي ما نحكي لكم، الله اللي يشوف فيه من واحد السم، مش برد برك، سم تاع الثلج هذاك اللي قبل الثلج بزاف بزاف. ما طولناش يعني، كملت شريت غير العفايس اللي سحقيتهم، ونص الحوايج اللي كنت حطيتهم في بالي تبخروا parce que مالفا نكتب، ما كتبت ما والو، جات اصلا هكاك، زربت خرجت بكري، زربنا خرجنا. المهم ان شاء الله الحوايج اللي نسيتهم نزيد نعاود ندير نهار اخر نخرج نجيبهم وفرات. وروحت، اعذروني على صوتي البنات parce que للدرك مازال ما ارتحت من المباتة هذيك تاع شليا، وانا مريضه للدركا مازلت ما ارتحتش، وما حبيتش نزيد نغيب عليكم اكثر، صراحة غيبت عليكم بزاف، مانيش حابة نزيد نكثر ونغيب عليكم اكثر من هكا. وراح نديرو كيف كيف عشاء خفيف ساهل بنين، ما عندي ما نقول لكم، اجتمعوا فيه كامل المواصفات. واش راح ندير؟ راح بديت بالبطاطا، قشرتها وقصيتها باش نحطها تتقلى، parce que الشطيطحه تاع المخ اللي حنديروها كيف كيف ما تديناش كامل الوقت ويوجدوا لنا en parallèle. حطيت البطاطا تقلى وجيت لهنا باش نبداو بهذاك المخ تاعنا. واش اول حاجة نديرولو؟ نحكموا الماء نغليوه كيما راكم تشوفوا حتى يعني يغلى مليح مليح. زدت له زوج فصوص تاع ثوم كنت قصيتهم، ورقة تاع رند. والملح. هذو هما المطيبات ولا المنكهات اللي حنغلي فيهم المخ تاعي باش ما يجينيش صامت. وهذيك القشرة اللي حاكماتو كامل نحيوها باش نجبدو غير هذاك المخ اللي لداخل، وهو اللي حنقصوه ونديرو به الشطيطحه تاعنا. ما نعرف ان شاء الله تكونوا فهمتوني. بعد ما كملت نحيت له هذيك القشرة البرانيه كامل، قشرته ليه ليه يعني غير ما تنحالي واحد 10 دقائق ربع ساعة maximum نحيوه. وعاودت هاني نقص فيه كيما راكم تشوفوا باش يكمل طيابه في ال sauce tomate اللي حنوجدوها كيف كيف. قصيته كامل بهذه الطريقة ورجعنا la sauce tomate. درت sauce tomate عادية، حكمت درت مغرفه تاع طماطم مصبره، قليتها في الزيت مليح مليح حتى رحت لها هذيك الحموضيه تاعها، ولحت لها زوج حبات كبار تاع طماطم كنت رابيتهم، زدتهم لهذاك الخليط تاعي، وزدت الدواوات اللي هو فلفل كحل، كمون وفلفل احمر. هذا ما كان يعني غير دواوات والفلفل اذا حبيتوا. وكي كملت حطيت فيهم هذاك المخ، وكي شتو قرب باش يطيب راح نكمل نكسر العظمات هذو تاعي باش نقفل عليهم ويطيبوا كامل مع بعض في فرد وقت. يعني هاي وجبة سهلة وسريعة وبزاف بزاف بنينه. قولوا لي نتوما طريقتكم كيفاه ديروه. ودركا حنشارك معكم اهم les produits اللي نديهم وما نستغناش عليهم في اي سفره نروحها. اول حاجة هذه Lady Fresh، هذه déodorant تاع la zone intime، بزاف بزاف مليحة. انا الحوايج تاع les déodorants les parfums انا هذو هما اللي مبازي لازم نديهم. يعني يا ربي ونعود رايحة نخدم برك في sac ي لازم تكون عندي ريحه صغيرة في ال sac. هذا ال brume تاع فرفشه ثاني بزاف مليح، وهذا الزرق ان شاء الله شريته وما زلت نزيد نشريه، ماهيش اول مرة ومش اخر مرة حنزيد نشريه فيها باذنه تعالى. يا ربي بشي هو اخر. المهم حنشارك معكم كامل العفايس. وش هي الحاجة برك اللي نديرها انا كقاعدة كي نجي ندي هاد العفايس، ندي العفايس اللي قراعيهم ماهمش كبار بزاف، واكيد تبقى على حسب عدد الايام اللي راح تروحوهم. ديت الفازلين هذه ثاني بريحه noix de coco بزاف مليحة لل corps كامل، لليدين، لل corps، للرجلين، المهم لل corps كامل تقدروا تستعملوها بزاف بزاف مليحة، وزيد ماهيش غالية يعني ال prix تاعها بزاف مليح. راح المهم شوفوا انني نخبي معاكم واني في نفس الوقت يدي تجرب. ديت démaquillant في اليامات اللي حنروح فيهم تعبانة اكيد حن démaquiller به، ومن بعد نغسل باش ما يعذبنيش الماكياج بزاف، مع انه يعني حندي غير حاجة خفيفة. استيك ومشطه اكيد en cas تودرنا لاستيك تاعنا. بالنسبة للمكياج حندي حاجة خفيفة، حندي ricil، حندي BB crème برك، ماهيش حندي fond de teint، حندي غير BB crème، حندي fond de teint poudre كيما راكم تشوفوا فيه. وهذا هو ال ricil تاعي، هذا ال rose اللي راكم تشوفوا فيه البنات هذا هو ال ricil تاع volume بزاف مليح، كنت découvri تو من الصيف، كنت نستعملوه في البحر، waterproof، ما يسيح لكم ما يمرمد لكم عينيكم على الكيف. anti-soleil هذا تاع فيشي. هنا دوكا الجو تاعنا ما فيهش لامان، نهار سخون نهار بارد، en cas كانت الشمس. beauty blender اكيد. وهذه la vaseline لليدين راح نديرها هنا برك بصح مؤقتا، بصح من بعد نرجعها في sac ي. كي عاد هذه صغيرة يعني نخليها في ال sac تاعي. واخر حاجة coton disque وال brosse à dents تاعي وال dentifrice ان شاء الله في اخر دقيقة ونلوحهم. في هاد la partie تاع la valise لحت هذيك sac toilette تاعي اللي لمت كلشي كلشي، السيكان تاعي حاشاكم claquettes تاع نيلون وقفلتها كامل هاكم تشوفوا. في هذيك الشبيكه الصغيرة درت سجادة ودرت فيها les socquettes تاعي وهاد العفايس الصغار اللي تودروا لي ما نبقاش نفتش عليهم لداخل، هيا نحطهم كامل في هذيك الجهة. يعني هذه la valise تاعي راهي مؤقتة برك، يعني مازال ما لميتش كلشي اني نشارك معاكم، وكاين يعني بزاف حوايج ناقصين فيها، حبيت برك نشارك معاكم parce que في اخر دقيقة على بالي مانيش حنقعد باش نشارك معاكم. و roulé ت قشي بهذه الطريقة باش يتخبى لي كامل وتكفيني اكيد منشفة بيجاما وتبديلات تاع برا والورق اللي نخدم بهم ونقرا بهم. والصلاة على النبي. كانت هذه هي la vidéo تاعنا. اذا حبيتوا تعرفوا الوجهة تاعي تبعوا les vidéos الجايين ان شاء الله. دمتم في رعاية الله. bye bye.